مساكم الله بالخير، السلام عليكم ورحمة الله. اليوم عندي أحذية جودة عالية، فشي كلش راقي وسعرها أيضا مناسب مو غالي. الزوج ب4 دولار، رجالي، قياسات 39 إلى 44. البضاعة صراحة حلوة كموديل كشكل، هذا وسخ القاعدة مالته، كموديل كشكل كل شي حلو بيها. شوف البضاعة شلون حلوة. الزوج ب4 دولار. البضاعة مختلط موديلات ومختلط قياسات، يعني تجي القياسات من 39 إلى 44. شوفوا الشغل مالته شلون حلو. شوف شلون حلو. طبعا مثل ما قلت لكم انه هاي الطريقة اللي جاي استخدمها حاليا، انه اخلي النماذج الموظفين يخلوها هيك على مود اصور براحتي، لان ماكو احد يصورني. فتعجبكم هاي الشغلة وتعجبكم افتح من الكراتين وجيب ونزل وافتح الكرتون، شو يعجبكم؟ لا تعجبكم شغله الكراتين ارجع على الكراتين. الكراتين موجودة يمي هناك شوفوها، بس ما جاي يصير عندي الوقت واحد يصورني، ما عندي احد يصورني، فبنفسي شو اسوي؟ هيك افضل طريقه، انه اطلع الموديلات هنا يمي. مو كل الموديلات هاي على فكرة، بس هاي مثل ما تقول يعني اكثر الموديلات. الزوج ب4 دولارات، البضاعة كلش حلوه، اقل كمية 10 كراتين، كرتون ب 30 زوج يعني 300 زوج. نشرت لكم شروات اني صارت عندي بدولارين و75، وعندي ب6 دولارات، وهذا هسه ب4 دولارات على حسب الموديل مالته، لان هواي موديلات عندي. شوف هذا الجودة مالته صراحة كلش حلوة وسعره مناسب، موديلاته جديدة، فشي كلش حلو. رجالي 39 إلى 44، رجالي مختلط. شوف شلون حلو. ما شاء الله، الحمد لله。我不抽烟，如果抽烟没有力气。我先去厕所啊。 اه شوف البضاعة شلون حلوة ما شاء الله. شايفين؟ الف خير ان شاء الله تعالى.